بسببي. طيب قايلت لك 1000 مرة أنا مش هتذاكري وتقولي بسببك. وناديني سيدتي. لا هتناديني باباها. مش هتخلي تناديك باباها، بس انت مش زوجي. هي زوج، انا زوجك ومو زوجك. ولا لا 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 حلو بنتي عندها فلوس واجد. انت كيوت يا بنتي. ممكن هاي كده تعملينها يا ابو خشم كبير. عادي احسن من خشمك هالعود. يا تكسر عليك بودرة الحفاضة. طبعا بيسأل ايش كوميديا الفيلم ده مضحك. لو انتوا سامعينه بالصوت الاصلي كان احسن. حسب ما انا معاك. ايه ده؟ الصابون فين جابه هنا؟ انا جايبه. كنت قاعد الزفة صاقي عدت من صباح النور قاعدة لي تصيح. ايه ده؟ بتبكي دي ليه؟ ما ادري عن بنتك اسألها بنفسك. يلا قومي يا زف يا زف. خلاص ماما ارجوكي. ليه انا حطتني على عربية؟ نسيتي انك معوقة بس برحة امس مشيتي. حطيلي المواريد في الطور لو سمحت. فطورك بس مكرونيا. ماما ارجوكي بينجوني. قلتلك ماكو. هذا المنبه دق عشان تروحي الروضة يا ماما. اليوم اجازة. هتذاكري والا تترحمي من الاكل شهر كامل. يما لماذا تعامليني هكذا؟ انا بنت معوقة حقا. لماذا تعامليني هكذا؟ لماذا لا تعامليني مثل وردة انوار جود منار؟ يعني عاملين ناس دول سيلة مروان. الناس كلهم عامليني مثلهم مش عامليني كأني بيبي. أنا آسفة على ده اللي معلم ده عندي يطلع ما بقى. يو ايه طبخة اليوم يا زفت؟ خلينا نقفل الباب عشان ما تدخلي. ماما طيب اريد العب. لا حبيبي خذي ذي الاكلات. خذي ذي الاكلات ويطي. انا قلت لك لاني جي باباكي وانا اطلع باباكي يجي. ليه كده؟ بتتسألوا كيف ارجع على سريري وانا معوقة؟ طبعا سريري ينفتح ويتسكر فاحط عربيتي دي الكرسي جنبه فارجع. يا زفت ما حميدة تكلمي. ماما قاعد يكلم من المتابعين. زفت على الصبح. ايه دي الصراخ؟ واخيرا حدا اكيد باباها جه. ايه بنتك ايه تدري ايش سوت؟ يلا حط الاثاث. انتظر ايه مسوي عشاء. ايه تعشيت انا رغيف. انا كمان انا قلت رغيف وانت سويتي لي.
على الأرض من الريش مش لكنها يعني أجلب طمعي.